عيدكم مبروك يا عيدكم مبروك يا عيدكم مبروك يا خوتي، مبروك عيدكم، عيدكم مبروك يا الحباب، صحة عيدكم. يوم الفرحة والأجر وفعال الخير، كل شي فرحان بنهار العيد، نهار كبير. عيدكم مبروك يا خوتي، مبروك عيدكم، عيدكم مبروك يا الحباب، صحة عيدكم. يوم الفرحة والأجر وفعال الخير، كل شي فرحان بنهار العيد، نهار كبير. ربي يقبل بينا، ربي يقبل بينا، يرحمنا ويهدينا، يزيد الثواب والحسنات في الميزان. ربي يقبل بينا، يرحمنا ويهدينا، يزيد الثواب والحسنات في الميزان. يوم مبروك نتغافر ونصير ونرحم، نزوروا المريض ونزكي ومن مال وطعام، فرحوا صبيان ويلبسوا لباس جديد، كل شي فرحان. اهلين وسهلين حبوباتي، صحة عيدكم، كل عام وانتم بالف خير، ان شاء الله كامل تكونوا لاباس، ينعاد عليكم بالصحة والهنا. هنا اجواء عائلية مع رهوفه، مع مرت خالو وخالي، يعني فوتنا العيد مع بعضنا. درت لكم اجواء عائلية ومقتطفات العيد في دارنا. هنا كنت لبست طابليه الصباح انا ورهوفه، قنادر قدم، وهبطنا الباسينه تاعنا، وجدت كل شيء، الملح، وجدت كساكس كما راكم تشوفوا، كروانات، كامل الشيء اللي راح نحتاجه باه تبقى السكنة الفوق نظيفة. هنا فاني درت طابونه في الكراج باه نشوط بوزلوف، ووجدت كل شيء لتحت، يعني هكا باه يبقى لك كل شيء نقي الفوق. هنا رهوفه لبست لكم الطابليه، الله الله، الكلاكات هذيك، جابت الخروف يد بيد معايا حتى كملنا كلش، الشطارة والقفازه ما خلات والو. قالت لي امس سيوان كل شيء، انا اليوم نخدمو معاك يد بيد. كيما كنتم تشوفوا ها هي كي جابت الخروف ذبحوا باباها كيما كنتم تشوفوا. هنايا بدات تنسف، على بالكم شكون هو ينسف؟ رهوفه قتلت روحها وهي تنسف بالبومبا، قالت لهم السيوانه اللي ننسفوا. هنا كانوا حينسفوه ومن بعد يسلخوه، يعني خالي هو اللي يسلخ، هو الطريقة زيت تاعو في السليخ، يسلخ في الارض ومن بعد يعلقوا، يعني كل واحد طريقته. هنا هو وخاوتي راهم يتعاونوا، يعني اجواء عائلية كم تعرفون. التمرميد هذا والميزيريا هذه تاع العيد يعجبوني بزاف بزاف، يعني هذه هي l'ambiance تاع العيد، هذه هي المتعة تاع العيد. يعني كي تخدمي، كي توجدي كلشي بيدي كيما راكم تشوفوا، انا نحب كلشي نخدمو بيدي يا البنات. هنا رهوفه راهي قتلت روحها، راهي يلا يلا، قلت لها انت بكري شوية وزدتي قتلتي روحك بهذيك البومبا. قالت لي انا اليوم لبست الطابليه وخروا عليا، انا اللي نخدم كل شيء. هنا خويا وخالي راهم يتعاونوا ان شاء الله يا رب العالمين. نسنا كان كل غالي بزاف العيد، يعني اغلبية الجزائريين يا البنات ما عيدوش. ان شاء الله يا رب العالمين يطرح لنا الرحمة والبركة في بيوتنا يا البنات، وحنا كشعب مسلم نصدقوا على عظامنا يا البنات، يعني كل شيء راهو يفوت، العيد راهو تاع السمانه ويفوت. هنايا يا البنات كما راكم تشوفوا ماما عطيت لها بوزلوف، قلت لها عليك تي بوزلوف، انا نخدم الدوار، انا خدمت الدوار انا ومرت خالي تحفناها وهي بوزلوف. هنا ماما كانت بدات تشوط بوزلوف كما راكم تشوفوا في الكراج، يعني الدخاخن هادو قلت لها كلشي نخدموه لتحت باه تبقى لنا الفوق نقية وما يتخمجلنا والو. هنايا البنات راهي بدات تشوط بوزلوف، الكرعين قاعدة نصور وانا في الراس تاعو مسكين درت فيه حاله. هنا بدات تنقي في الكرعين، تشوط فيهم وتنقي فيهم، ومن بعد غسلاتو تحفاتو وقطعاتو، يعني لا تاعنا لا تاع خالي، وانا ومرت خالي درنا الدواره وسيقنا وعاوناهم شوية. ورهوفه راهي مع السقايط، راهي يلا يلا تسلخ دير، تقولوا نتوما مرا كبيرة ما عليها، غير لبست لكم الطابليه والكلاكات وقالت لكم وخروا، انا اللي اليوم نخدم كل شيء، هي لقمة. هنا البنات كما كنتم تشوفوا هنايا ماما راهي تنيتواي فيه، يعني انايا كانت دارت تاعنا وتاع خالي، هنايا راهي تنيتواي فيه، يعني كل شيء قعد لنا نقي. عرفنا كيفاه نخدموا كيفاه ننظموا خدمتنا، كملنا ليها ليه، يعني 10 كنا كملنا كل شيء. هنا كما كنتم تشوفوا دوك نصور لكم سكيطه تاعنا. هنا خالي يسلخ كل شيء في الارض ويعلقها. هنا شوفوا ربي. يبارك عليها. يعني البنات الحمد لله على كل شيء. المهم عيدنا، ماشي انكم شريتوا عيد كبير وعيد صغير، احنا كشعب مسلم المهم يعني درنا السنة وعيدنا. والمهم البنات تصدقوا على عظامكم، تصدقوا من العيد تاعكم، puisque العيد ونهار ويفوت، ماشي شهر وانتي مخبياتو. يا ربي يطرح لنا الرحمة في قلوبنا، وان شاء الله يا ربي يصفى قلوبنا وقلوب جميع المسلمين، وان شاء الله يا رب العالمين ينعاد علينا بالصحة والهنا، والعام الجاي يكون رخيص ويعيد كامل الشعب الجزائري، واللي ما عيدش يعني normal، راهو كاينين المسلمين، كاينين اللي يصدقوا، والحمد لله على كل حال. يا رب العالمين يا رب يرحمنا برحمته ويقدرنا على كل شيء. هنا عمي كان خالو، يعني سمحوا لي اني غلط، كان حلها كرشها الشحمه، قلت له بالعقل لا تفسدها لي، هذا هو الاساس، احنا عندنا الشاويه بولفاف لازم يتحفوه. قلت له بالعقل بالعقل. كنت وجدت الباسينه تاعي كما تعرفوني، حطيت فيها الماء الملح وحطيت فيها الشحمه وخليتها ت reposer شوية هكا، يحكم فيها هذاك الملح، ومن بعد نشرتها يا البنات وخليتها قد ما كملت حوالي، ووليت جبتها باه نخدمو بولفاف كما تعرفوا. هنايا البنات قلت له سلكها بالعقل بالعقل، قلت له بشوية، او هذا هو الاساس تاع كل شيء. انا نحب هذا الشيء، كل شيء في العيد نحب بولفاف. ويعني اللي كاين اللي يقولوا له ملفوف، يعني كيف كيف c'est la même، حنايا برك الشاويه يقولوا له بولفاف. هنا البنات راهو بدا، راكم تشوفوا، وانا راني وجدت انا ومرت خالي وين نغسلوا الدباره، راهو تعاون تسيق تعاون فينا فيهم، ما خلاتش روحها، يعني قتلت روحها بالخدمة، لبست قشها القديم وبدات تخدم. هنايا قلت لها حتى نكملوا ونسيقوا ونتحفوا ارواحنا. هنا البنات كما كنتم تشوفوا كنت كملت. هنا خالو يستخدم طريقه انه هو يغسل الدواره وهي في الكرش، يعني يعطيها لك déjà راهي صافية. يعني انا ومرت خالي عاودنا لها شوية برك، كما كنتم تشوفوا، شوفوا الماء راهو يفوت فيها ويخرج الخماج هذاك، حاشاكم وعزكم الله. هنايا كما كنتم تشوفوا هو كي nettoya ها لي، يعني انا ما تعبتش فيها بزاف، الحمد لله على كل شيء اللي عليه كملت كل شيء تاعي. هنا الشحمه تاعي كما كنتم تشوفوا راني خليتها في الماء، نعت لكم كيفاه درت لها، والماء والملح، ومن بعد نشرتها انا ومرت خالو، ماما ومرت خالو كانوا ينشروا فيها. هنايا هنا ماما لقات فيها كيس نحاتو، انا يعني كنت نشوف نتبع كل شيء، قلت لها كل شيء حنصوروا اليوم، انا كل شيء اليوم نحكمه لكم. هنايا كانوا ينشروا فيها، ها هي كي يعني بالعقل البنات، لازم زوج هكا باه ما تزلق لكمش، وما تنساوهاش حتى تيبس بزاف، لازم غير شوية تحكم روحها وتهبطوها باه ديروا الملفوف. هنا صورت ثاني بوزلوف بعد ما غسلاتو ماما وقطعاتو الدواره كي صفيناها نقيناها. وهنا جينا حنوجدو شوية غدا. هنا كانت مرت خالو هي اللي دارت لنا البولفاف هي وماما. هنا مرت خالو هي طيب الكبده وماما تقص الشحمه توجد فيها، وانا قلت لهم السوان نقعد نستنى نتغدى، غلبت جعت راني في حاله انا وراها وفاء. هنا مرت خالو راهي طيب، حنا هكا نخدموا الكبده تاعنا تاع الملفوف، يعني نشويوها ما نغليوهاش. كاين بعض الولايات اللي يغليوها هي والرياح، حنا non، حنا طريقنا هكا، يعني الطريقة تاعنا ملي كنت ملي نعرف روحي، يعني ملي زدت هكا يخدموها، يشويوها يقطعوها des morceaux، des petits morceaux كاريات هكا، ويخدموا بولفاف مع avec des مع les cure-dents كما كنتم تشوفوا. وانا هنا كنت جبت الهريسه، جبت زيت الزيتون الله الله الحرة هذيك، ودخلتها مع بعضهم وبديت نوجد في الحوايج باه نتغداو. قصيت المصارن هادو الملف كل شيء القلب بهم وحطيناهم في الطاجين. هنا خالو لي يشتي هاد الطريقة، يشتي الطاجين باه يقعد هذاك الزيت وما يروحش. شوفوا كيفاه يعني البنه ولا اروع. هنا كان يوجد لنا هكا باه نتغداو حنا parce que ما نحوش من اللحم حتى الليل وحتى يفصوا السقيطات تاعنا. هنا شوفوا بعد ما وجد يعني بنه تهبل في الطاجين، يعني خير من الطاوه. هنا وجدوا لنا اتغدينا، شربنا الغازو كما تعرفوا. هنا الملفوف بولفاف نعته لكم كيف خدموه، يعني الله يبارك قطع لنا بزاف، الحمد لله على كل شيء. هنا كملناه مع بعضانا وقطعوا هذه، حطوا الكرشه هذه يكون مصارنا دوك يغليو، ومن بعد قطعناهم شوي شوي وستفنا كل شيء في sac congélation كما كنتم تشوفوا، وكتبنا بالتيكيات هكا باه من بعد كي تكونجلاو تعرفي روحك واش. كاين في هذيك ال sachet، ماشي من بعد décongeler ومن بعد يولي خاطي. كيما هنا بوزلوف، الدواره، الكرشه، الكرعين، هكا تعرفي كل شيء. même تكونجلا وما عرفتيش هذيك الحاجة تقراي ال ticket، خلاص تعرفي روحك وين راكي. هنا نظمنا كل شيء كيما راكم تشوفوا، بوزلوف، الدواره، المصارن، كل شيء tout طلعتهم الفوق، نظمتهم في congélateur. وبعد هذا التعب كل حتى ال3 وحنا ننظموا ونسيقوا كل شيء، لازم نستاهلوا قهيوه. وجدت القهوه، المقروط تاعي، كنت درت مقروط وغريبيه puisque انا ما نحبش نكثر القطوات في العيد الكبير. ودرت التاي، دارته لنا مرت خالي، الله الله، يعني هي انا نحب التاي تاعها، قلت لها مسيو انت اللي ديريه لي، نحي عليا التاي. هنا سربات لي تاي، قهيوه، يعني وجدنا هكا طابلة قهوينا. قلت لهم نحيو شوية التعب هذاك، قلت لهم تعبنا ما سوا علينا انه نديرو. شوفوا الغريبيه كيفاه جات معايا، جات تهبل، تتفتت، تذوب في الفم. هنا شربنا كامل التاي، بابا، خالي، ماما، كامل، قبل ما يجي، يعني كان مازال ما جاوناش الضياف، surtout عمامي الصباح اللي غافرونا. هذا ما كان، قلت لهم شربوا قهوة قبل ما يجيو الضياف، هكا نكونوا شوية ريكيبيرينا. يعني الحمد لله، يعني التاي هذاك نحى عليا تعب كبير، ويعني مليح التاي هكا يذوب هذوك الشحومات هذوك اللي كليتوهم اللي دام هذوك. يعني انا التاي نشتيه في العيد الكبير، بعد ما ناكل اللحم نشتي نضرب فيها كاس ولا زوج تاع التاي، هكا ينحي لي هذيك الغلبه. خلاص هنا شربنا التاي، قصرنا شويه، روبوزينا. راهف قالت لي كي كملنا التاي، قالت لي مسيوا تحفيني، لازم نلبس حوايجي. يا اخي تعرفوا ما خلاتش حتى هذاك التاي يرتاح لي في كرش، قالت لي دركا تصوري لي قشي ونتحفوا رواحنا وتمشطي لي شعري. كملنا التاي كيما راكم تشوفوا، رحت جبت الحوايج. انا كنت درت une robe simple يعني تاع كتان باردة puisque كنت عارفوا السخانه هذه تاع الصيف والسخانه تاع العيد، درت روبا simple. وهي فاني كانت شرات القش، واش نقول لكم، البارفان، الروايح، كل شيء مستيكي مساس. قالت لي مسيوا ديري لي، تحطي لي حوايجي وتصوريهم لي ومن بعد نلبسو. يعني انا البنات وماكيت حاجة خفيفه، c'est très simple العيد puisque كانت السخانه، ما نحبش ماكي بزاف انا في السخانه هذه. à part ça شربنا كيما راكم تشوفوا، قلت لكم القهيوه تاعنا. كي كملنا tout قالت لي نتصوروا، ومن بعد قالت لي ديري les photos، دوك نعتها لكم كيفاه جات وكيفاه دارت les photos. قالت لي لازم يشوفوني المتتبعات تاعك ويقولوا لي اذا جيت مليحة ولا ما جيتش مليحه. انا بالنسبة لي جات تهبل، احلى بنوته في la famille. ان شاء الله يا ربي يحفظها ويصونها لوالديها ويبقي السر علينا يا رب العالمين، يا رب يحفظنا من كل شيء. هذه هي la robe تاع رهوفة، الصندالة، الريحة et tout. هنا كانت فاني صورت انا حوايجي، يعني حبيت البنات نصور معكم هذه le parfum، c'est la meilleure pour l'instant parce que انا عجبتني بزاف، ريحتها هايلة و classe et tout، انا عجبتني بزاف. وهذه هي la robe كنت خيطها très très simple، كان عندي tissu هذا شريته صيافي، خيطه و حبيت يعني نشارك معكم هذا الموديل اذا عجبكم. هذه هي رهوفه بعد ما لبست، شوفوا les positions هادو. قالت لي مسيو تصوريني، هنا حشمت. شوفوا شعرها بلاكيتو لها et tout. قالت لي شوفي شوفي كيف جيت زينه. ربي يبارك وربي يحفظها من العين يا رب العالمين، ان شاء الله والديها يشوفوها في اعلى المراتب. هنا جات تهبل، يا رب يحفظهم ويا رب يحفظ بنات كامل الامة الاسلامية يا ربي. ان شاء الله ينعاد علينا هذا العيد بالصحة والهنا. وهنا البنات وصلت العشية ووصل الخدمة الكبيرة والتعب الكبير. هنا خالو كان يقصص في السقايط، يعني يقص فيهم. هنا درت لكم شوية مقتطفات، الحالة حاله راهم، يعني هو يقص لهم وهما يلموا فيهم في sac congélation كما كنتم تشوفوا. هنا درت مع التيكيات فانيت كرايم، كرعين، كذا الجنب، كذا الكتف، باه غدوه نديروه مع البربوشه، كل شيء. هنا خالو راهو يفصص ويعاود الضلع، قلت له خليهم لي هكاك باه نشويهم في ال four. هنا كما راكم تشوفوا ها هما كي راهو يقصوا خويا، يتعافروا الدنيا، كل شيء غلبوا. هنا كملنا كل شيء الحمد لله يا رب العالمين. ماما ومرت خالو كانوا يلموا، انا بديت نوجد العشاء. رحت حكمت هذيك وين شوينا في الطاجين شوية طماطم، فلفل، ثوم، وبديت نخدم الحميص تاعي. انا معروفة في العيد بالحميص، يطلبوا مني الحميص. هنا كنت قصيتو، نيتوايتو، قصيتهم شوي شوي شوي، رابيت هذيك الثوم، زدت له شوي البنات، شوي زيت، شوي خل، وديروا يعني السر تاعو، ديروا شوي كروية. و la deuxième السر تاعو، يعني السر في هذا الشيء، تروحوا تجيبوا الجمرة تحطوها في الومنيوم تكون شاعله وتقفلوا porte-manger حتى تجيو تسربيو، يعني يعطيكم واحد البنه فيها تاع الجمر تاع الشوا، يعني بنه خرافيه. هنا كنت غسلت السلاطه وجدت زروديه تاعي، les frites. انا كنت نوجد لهم الفوق وهما حيشويو لتحت، يعني تقاسمنا الخدمه. هنا هما عمروا المطارق كما كنتوا تشوفوا، داروا les brochettes، درنا les brochettes aussi تاع الملفوف. إيه، هنا خالي كان يشوي، هو يشوي وانا الفوق نوجد لهم، يعني اجواء عائلية ولا اروع. يعني ان شاء الله يا رب العالمين مليحة هاد اللمه، هاد الضجيج تاع العائله، يعني ربي يدومو علينا. هنا شوايه خالي راهو مستكلف بها، انا هنا وجدت la table et tout وجينا يعني نتعشاو مع بعضنا، مع بابا، خاوتي، مرت خالو، خالي، يعني كامل هذيك اللمة العائليه. حنا حطيت لهم كلشي، les salades، les fruits، الحماس، زدت له شوي زيت زيتونه من الفوق، يعني اللي حب درت assiette هكا و assiette هكا parce que كاين اللي ما يحبش زيت الزيتون. ستاليت كلشي وعيطت لهم. يعني هادو هما اجواء العائليه، كيف فاتوا في داري، كيف فوتهم مع la famille تاعي. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. الى اللقاء، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر مع مقتطفات اخرى ان شاء الله يا رب العالمين. وصحة عيدكم كامل وتهلاو لي في ارواحكم، ما تبخلوش عليا ب j'aime و commentaire يفرح القلب يا رب العالمين، شوي تفاعل البنات.